السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم ان غولي ديال البوم دو تيغ، فيه الكفته وفيه لي زيبينار، كيجيو رائعين فنين، كيجي على مزويناتو. الديكور حتى هو كيجي رائع في الطابله ديال رمضان، مختلف على الشكيلات الاخرين اللي كنديرو. هنا كنحتاجو البطاطا، شي 4 البطاطات ولا 5، سا ديبون واش كبار ولا صغار. كنقطعوهم رقاق، دوائر من رقاق. Là on a besoin de à peu près 4 pommes de terre. On le coupe finement, rondelles. ونديروهم في واحد البلاطو وورق تاع الزبده، بابي سولفوريزي. وندير الفرomage بارميزان. اللي ما عندوش بارميزان يدير فرomage غابي بحال كنعمرو بالبارميزان بارتو. الفرomage كنديروه بارتو في اللاطه ديالنا هي الاولى. كي نديرو الفرماج نديرو البطاطا ديالنا، نعمرو البلاطو بالبطاطا ونعاودو نديرو عليه شويه الملحه وفي الفرماج من الفوق. Là je vais mettre mes pommes de terre et après je vais mettre un petit peu de fromage partout, du sel au four 30 minutes 180 à 190. Et je vous laisse regarder. ودابا ملي دخلت من الفران شديت بصيله قطعتها، ديتها وجبت شويه ديال زيت العود. الا جو بري ان اونيون، ان غران اونيون، je mets un peu d'huile d'olive, je les fais revenir un petit peu et après je mets l'équivalent de 350 grammes de viande hachée. درت تقريبا شي 350 غرام ديال الكفته. ابري غادي ندير مطيشه كبيره، انا غير قطعتها اون بتي مورسو، بديتو تحكوها نتوما حكوها تفاصيل كدوب هي من بعد. الا j'ai rajouté une tomate, une grande tomate. ودابا غادي ندير القزبر. Et là je vais mettre un petit peu de coriandre, l'équivalent de 2 cuillères. Et après je vais mettre du sel, du poivre et paprika. Moi je l'ai pas mis, vous pouvez mettre du paprika, ça donne un bon goût aussi. درت مليحه، درت بزيره وفلفله احمر هنايا ما درتهاش، تقدروا ديروها نتوما. درت 2 معالق ديال القزبر ودرت تقريبا معلقه صغيره ديال مطيشه الحك تاع الصوص طوماط. j'ai mis un petit peu de sauce tomate, l'équivalent d'une petite cuillère de sauce tomate. ودابا غادي نحرك كلشي، نخليه حتى يدخل شويه الطياب. Et là je vais laisser cuire un petit peu. Et là dans une autre je vais prendre une poêle encore. Je vais mettre un petit peu d'huile d'olive, les épinards. Les épinards, si vous voulez mettre des épinards frais, vous pouvez, fraîches. Ici, je mets mes épinards congelés. J'ai mis l'équivalent de 250 grammes des épinards congelés. نتوما يديروا البطه ديال تقريبا بيطه ديال لي زيبينار اللي درتوها لي زيبينار فريشك. سينو لي زيبينار كونجلي درت تقريبا هنايا 250 غرام ديال لي زيبينار. صافي درت ليها شويه زيت العود. دابا نورمالمون ندير ليها الثومه، فيك دابا كان رمضان ما درتش الثومه. نورمالمون اون مي ان بتي بو دو لاي،
مي فيك سي الغامادون جي با في دو لاي. صافي وغادي نخليها طيب شويه. اين فوا تدبال نحيدها من البوطه، والكفته ديالي راها قربت طيب غادي نطفي عليها ونرجع نوريكم اش غادي نديرو من بعد. الا فوالا مي زيبينار سون بري. غادي ندير ليهم تقريبا 250 غرام ديال الجبن الابيض. هنايا استعملت الريكوتا. فوالا جو في بيان ميلونجي لو تو. وغادي نخرج البطاطا ديالي من الفران، وغادي ندير دابور اون بروميي لي زيبينار. دابا البطاطا ديالي ها هي وجدات، نخرجها من الفران. غادي ندير عليها هاد لي زيبينار، غندير لي زيبينار على البطاطا كامله وندير فوق منها الكفته. ابخي غادي ندير لا فيونداشي. ابخي غادي نروليوها مزيان ونعاودو ندخلوها الطيب لمده 15 دقيقه. عاد نخرجوها. اين فوا j'ai mis mes épinards, après je vais mettre la viande hachée. On va les remettre au four pendant 15 minutes et on les sort. Je vous laisse regarder. درت الكفته، درت فوق منها الفرomاج وروليتها ودخلتها الفران عاوتاني 15 دقيقه. وهي ملي خرجت ليا من الفران، ودابا ملي خرجت ليا من الفران انا زربت عليها قطعه دغيا حيت المغرب قريب يدوي. نتوما خليها شويه تبرد باش تجيكم سهله في التقطاع. المهم دابا انا غادي نقطعها ونديرها في البلاطو ومن بعد نوريكم الشكل النهائي ديالها كي كيجي. غير الا كانت باقا سخونه وزربانين بحالي عطوها غير الخاطر باش تقطعوها. صافي كنقدمها مع داك لي بيك من الفوق، وصراحه كتجي رائعه رائعه رائعه. زعما تجربوها في هاد رمضان، كتبدل على داكشي اللي موالفين نديرو العادي. صراحه كتجي زوينه. نخليكم تشوفوا دابا التقطاع ونجي نوريكم الشكل النهائي ديالها كي كيجي. وهو الشكل النهائي ديالو كي كيجي. صراحه كيجي رائع بنين. كنتمنى لكم تجربوها في هذا رمضان، وكنقول لكم الصحه والراحه.